السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناه ملكه مروكن ميلز. انا ان شاء الله اليوم غادي نحضر مسمنه كبيره عامره بالطون والفلفله والبصله ديال الفران. هاد الوصفه يعني كنطيبها في الفران. انتم درت هنا دقيق فرص، يعني تقريبا ربعه ديال الدقيق فرص 250 غرام. درت مع شويه ديال الملح، شويه ديال السكر سنيده، وشويه ديال الخماره حمراء بيكين باودر، غير شويه. انا دابا عجنتها، راني خدامه كنعجن فيها. كندلكها مزيان. كندلكها مزيان حتى كتخرج عندي عجينه رطبه. كما كتشوفوا البنات انا عجنتها مزيان، ها هي شي كتولي عندي ما كتلصقش. دابا غادي نشكلها كويرات على حسب الكويرات اللي غادي يخرج ليا هذه الكميه ديال الدقيق. بطبيعه الحال غادي نحتاج الزيت والزبده، راني خلطتهم. دابا غادي ندوز للتشكيل ديالهم. كندير تقريبا دوائر او كرات على هذا الشكل. كما كتشوفوا كنشكلها على حسب الكرات اللي غادي يخرج ليا هذا الدقيق، كميه ديال الدقيق اللي استعملت. ها كيف ما كتشوفوا هاد الكميه خرجت ليا، هذه الكميه خرجت ليا 2 4 6 ديال الكرات. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشيو نوجدوا الحشوه باش غادي نعمروا هاد الكويرات باش نشكلوا مسمنه كبيره ديال الفران، وغادي نرجعوا. هنا البنات كما كتشوفوا انا غادي نحتاج هنا البصله، غادي نشلضها طريفات صغار باش ما تخرجش ليا من الورقه. كما كتشوفوا كنشلضها طريفات صغار. على هذا الشكل نشلط البصله طريفات صغار ونضيفها في مقله، في مقله اللي غادي نطيب فيها. كما كتشوفوا هنا عندي تقريبا نصف ديال فلفل احمر حلو، انا بغيت نستعمل الالوان، يعني الفلفله احمر الفلفله صفراء كيجيو غزالين في المنظر. انا دابا موجود عندي غير الفلفل الاخضر اللي طالع نقطعو طريفات صغار. كما كتشوفوا انا قطعتها طريفات صغار، غادي نضيفها على البصل صافي. هادشي اللي خصني. غادي نشحرهم بطبيعه الحال في الزيت. غادي نضيف الزيت
باش تشحروا ليا. غادي نضيف فلفل فلفل حار كما كتشوفوا، شويه غير قليل منه. غادي نضيف تحميره او فلفل حلو، بابريكا. غادي نضيف ملون، وانا كنستعمل هنا الحرقوم البلدي، يعني ماشي اصطناعي. صافي. غادي نضيف شويه ديال القزبر ومعدنوس، وغادي نردهم فوق المقله حتى يتشحروا ونرجعوا. كيف ما كتشوفوا البنات هذه الكشطه ديالي راهي كتشحر. غادي نشحرها مزيان حتى تهبط ليا هذيك البصل الحمراء الخضراء عفوا. سلام البنات، هاني هذه هي الحشوم بعد ما وجدت معايا. كيف ما كتشوفوا راهي تشحرات مزيان. شنو غندير دابا؟ غادي نضيف ليها طون باش تزيد في المذاق تكون بنينه. كنزيد ليها الكميه اللي بغيت ديال الطون، يعني على حسب المذاق اللي كيبغي يكتير اللي كيبغي غير يبنن مزيان. المهم انا تقدروا ديروها بالكفته ديال لادان ديال اللحم، تقدروا ديروها بالدجاج، ولكن خصو يكون كفته يعني ما يكونش طريفات. الدجاج الا درتيه طريفات غادي يقطع لك العجين. يعني نكتفي بهذه الكميه. غادي نقادها مزيان حتى تخلط ليا مع الحشوه. خلطها مزيان. خلطها مزيان مزيان. بهذا الشكل نخلطها حتى يندمج ليا الحوت مع ديك البصله والفلفله. سمحوا لي انا نسيت ما ذكرتش الملح، يعني غادي نضيفو دابا ماشي مشكل. انا نضيف واحد الكميه قليله ديال الملح، انا نسيتو ما درتوش معاه فاش كيتقلى. نضيف غير شويه. انا العجينه ديجا عندي فيها الملحه، نضيف غير شويه نخلط كلشي مزيان. ونخلي الحشوه حتى تبرد، وعاد ديك الساعه غادي ندوزو نقادو المسمنه ديالنا. كيف ما كتشوفوا الحشوه من بعد ما بردات غادي ندوز نقاد المسمنه ديالو. بطبيعه الحال غادي نحتاج للزيت والزبده باش نورق، باش تجيني عجينه مورقه ما تجينيش معجنه. غادي ندير شويه الزيت فوق البوطاجي باش ما كيلصقش ليا. غادي نحلها مزيان كما غتشوفوا. نحلها مزيان. غادي نشد شويه الزبده وغادي ندهن بها فوق ديال العجين. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نضيف واحد الكميه من الحشوه ديالي، غادي نفرقها، غادي نوزعها على هاد العجينه. كما كتشوفوا راني حليت العجينه مزيان حتى كيبان ليا سطح العمل، يعني باش تجيني مورقه ما تجينيش معجنه من الداخل. غادي نضيف واحد الكميه هاد كيف ما كتشوفوا، غادي نوزعها. يعني هاد العجين هاد الخبيزه الاولى دائما كثروا فيها العماره، ماشي مشكل. حنا غادي نسدوها بمسمنه اخرى.
هانتوما كما كتشوفوا. ندير شويه الزيت، غادي نسدها على هاد الطريقه. تبعوا معايا هكا. كندهن بشويه الزبده دائما. كنجيب هاد الجانب الاخرين كنحطو فوق هذا على هاد الشكل بطبيعه الحال، وكندهن دائما بالزبده، الزبده والزيت. كنسدها على هاد الشكل. ماشي مشكل هذه الا تحلات لكم ولا خرجت لكم من هذا العماره، حيت غادي نسدوها بعجينه اخرى. كنجيبوها كندهنوا الطاوله ديالنا اللي غادي ندخلو الفران بالزيت كما كتشوفوا. كندهنها مزيان، كنحط فوق منها هاد المسمنه الاولى. كنجيب خبيزه اخرى كيف ما كتشوفوا، غادي نحلها على نفس الشكل. كندهن بالزبده كما العاده، كندهن بالزيت، نتمنى يكون الفيديو واضح، لان وقت ما باش كنصور غير مكاليه بواحد اسمو باش يبان لكم. كنشد دائما الزبده والزيت منساوش. شنو غادي ندير؟ كنشد واحد شويه من الكميه ديال الحشوه، غادي ندهنها ثاني، تكون غير قليله ماشي بحال الاولى هكا. كما كتشوفوا غادي نجيب هذيك المسمنه الاولى، غادي نديرها في الوسط ديال هذه دائما الزبده والزيت. غادي نشدها نسد عليها هكا. الجانب الاخر غادي نشد نسد عليها دائما الزبده والزيت. نتمنى يكون تيبان لكم صراحه كلها زوينه. غادي نسد عليها هكا وغادي نحطها جانبا فوق الطاوله. غادي نشد الخبيزه الاخرى، غادي نحلها مزيان. هاني كما كتشوفوا انا حليت الخبزه مزيان. كنشد ثاني الزبده، كندهن بالزبده، كنشد شويه من الحشوه ديالي كندهن بها كما كتشوفوا. ها هي. وغادي نجيب هذيك المسمنه، دوك جوج اللي كنت قديت، غادي نحطها في الوسط وغادي نسد عليها طبيعه الحال الزبده دائما. غادي نسد عليها الزبده والزيت من الجانب الاخر، وغادي نجيبو نغلق عليه مزيان. ها هي الجانب الاخر. هذه غادي نحطها ثاني على جنب حتى نكمل كامل هاد الكويرات اللي درت. حتى نكمل ما نضيف شويه الزيت سالات ليا. غادي نجيب الزيت الزويته ديالي، غادي نحل، غادي نفتح هاد الكويره كندهن ثاني بالزبده. كنجيب ثاني شويه ديال الحشوه، ها هي. كندهن بهاد الخبيزه. كنجيب ثاني شويه الزيت، كنجيب ثاني هاد المسمنه اللي قاديت كنديرها ثاني في الوسط. يعني كنبقاو على هاد الطريقه حتى كنكملوا كامل المسمنات اللي عندنا. الزيت
كنجيب هاد الجنب نقادو مع هذا وهذا كنقادو مع الاخر. كنحاول العجينه تكون دقيقه باش ما تجينيش غليظه. ملي جات غليظه كتجي معجنه. نشد التخبيزه ما قبل الاخيره، يعني بقات عندي وحده كنحلها مزيان. انا غنوريكم التخبيزه الاخيره كيفاش غادي ندير ليها. كنرققهاش بزاف، كنرققها غير من الجناب وكنخلي شويه الوسط غليظ باش ما تقطعش ليا. هاني نحلها مزيان. نجيب شويه الزبده كما العاده كندهن. كنجيب شويه ديال المرمره، يعني شوفوا الحشوه اللي بقات ليا ديال جوج، ها هي كندهن بها. ندير مزيان واحد شويه بقى ليا ندهن بها ديك الخرم الخبزه الاخرى. نفس الشيء كنجيب الحشوه ديالي كنديرها في الوسط، كنسد عليها من هنا من هاد الجنب طبيعه لها الزيت منساوش، من هنا كنسد عليها ها هي. سد عليها مزيان وغادي تبقى ليا هاد الخبيزه الاخيره غنفتحها حتى هي. يعني هادي اللي بقات صغيره ما رديتش البال، انا نورمالمون هادي اللي نسبق ماشي مشكل. كيف ما كتشوفوا في هاد الخبيزه الاخيره ما تضربوش بزاف الوسط، ما تحلوش بزاف الوسط، خليه يكون غليظ شويه. غنضرب غير الجناب باش يكون عندي رقاق. ها هي صافي. كندهن شويه الزيت، كندير العماره الحشوه اللي بقات ليا. فيها غير شويه ماشي مشكل، لان الاخرين عمرتهم مزيان. غادي نجيب هاد الخبزه اللي بقات عندي ها هي. غادي نسد عليها مره اخرى من هاد الجنب من هاد الجنب ها هي. شفتوا ندير الزيت دائما. غادي نجيب هاد الجنب غادي نسد عليه وكنحل باش ما تبقاش عندي غليظه من الجناب. كنقدها مزيان. كنجيب هاد الجنب الاخر كنسد عليها من هنا على هاد الشكل. هذه هي العجينه ديالي، هذه هي المسمنه ديالي، يعني كتكون بهذه الطريقه. غادي نحطها فوق الطاوه نخليها ترتاح شويه باش تجيني سهله ملي نبغي نخبزها فوق الطاوه. خصني نحلها مزيان وصافي. وغادي نوريكم الطريقه حتى ترتاح شويه ونرجعوا. البنات هنا رجعت لكم، هي الخبزه ديالي اولا المسمنه ديالي بعد ما ارتاحت. دابا غادي نحلها مزيان في الطاوه ديالها. انا ديجا مدهونه بالزيت، يعني غادي نحلها غير بشويه كما كتشوفوا، غير بشويه حتى كنحلها مزيان. ما كنقلبهاش، كنخبزها على هاد الواجهه كيف ما كتشوفوا بشويه بشويه حتى كتحل.
درت شي حاجه من تحت باش ما تبقاش تقرقب. ندير واحد الفلتر من تحت. مزيان نحلها مزيان حتى كتحل مزيان. كنحلها مزيان البنات، عافاكم جربوها راه كتجي غزاله. الناس اللي كيعجبهم المملحات كنتمنى كتجي رائعه. نتوما غادي تشوفوها الا خرجتها من الفران، كتجي فيها دوك الطبقات ديال العجين، كتجيش معجنه، كيجي فيها طبقات مورقه. يعني بدات كتحل معايا، نحلها مزيان مع الزيت. دابا كتزلق كتحل وكتعاود ترجع. يعني انا باقا كنحل فيها، يعني خصكم تصبروا شويه حيت انا ما خليتهاش ترتاح بزاف. شي علاش دابا تقريبا ما بقاش والو لوقت الفطور. حنا في شهر رمضان بطبيعه الحال يعني كيكون كيعجبنا بحال هاد الاكلات اللي كتكون او المملحات اللي كتكون معمره، اما بالكفته او بالحوت او بالدجاج. يعني كيف ما كتشوفوا راني حليتها مزيان. يعني نكتفي بهذا القدر. غادي ندهنها شويه ديال البيض وشويه ديال النسكافيه، وغادي ندير ليها الزنجلان من الفوق صافي. وغادي ندخلها على نار متوسطه، غادي نشعل ليها لتحت حتى كطيب من التحت. ما كنجهدش ليها العافيه باش طيب لينا من الداخل، لانكم الا جهدتوا العافيه عليها الا كانت العافيه او النار مرتفعه غادي تحمر دغيا من التحت، ولكن كتبقى من الداخل باقي عجين. كنصبروا عليها نعطيوها الوقت ديالها حتى طيب باش ان شاء الله تكون النتيجه مفرحه. هي راني دابا حليتها كلشي على قد هاد الطاوه كما كتشوفوا راه ساهله، ما كتاخذش الوقت بزاف. انا دغيا قديتها دغيا شحرت الحشوه ودغيا عمرتها. صافي بركه. حاول هاد الوسط ما تجينيش غليظه فيه حيت غتجيني مدقسه غتجيني معجنه. نضربها مزيان من الوسط. صافي كما قلت لكم انا غادي ندهنها بالبيض. راني وجدته البيض ونسكافيه، غادي ندهن بها وندير لها الزنجبان ندخلها الفرن على حراره متوسطه. كيف ما كتشوفوا راني دهنتها بالبيض. دابا غادي ندير ليها الزنجلان. عندي هنا منقي غادي نديرو ليه من الفوق باش يجي الديكور ديالو زوين. دهنتها بالبيض باش تجينا محمره من الفوق
ولكن ما غاديش نشعل ليها حتى طيب من التحت. ها عندي كاع الزنجلان، راه كتجي رائعه رائعه بزاف بزاف. نشوفوها ان شاء الله ملي نخرج من الفران. دابا غادي ندخلها كما قلت لكم على حراره متوسطه، ومن نخرج ان شاء الله غادي نشوفوها جميع. وخلوا لي من لي لايك ديالكم، لي كومونتير ديالكم الا عندكم شي تعليق على هذه الوصفه. سلام البنات، انا رجعت لكم من بعد ما خرجت المسمنه ديالي من الفران. شتي كما كتجي مقرمشه. ها هي، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر. ما تنساونيش بلي لايك ديالكم الكومونتير. بسلامه، بصحه وراحه.